الزلف اللون. السلام عليكم، صحة رمضانكم. وين راكم يا لي زالجيريان في 48 ولاية برا تاع الجزائر، القبايل هي مزيغن إمارة أونيني الزول دام قران في اللون. الساقي بغي غالخمالة فيديو ياكي أنا قبايليت، وإن شاء الله نعاود وحدة بالعربية إن شاء الله. Bon, تاكي قبايليت le message normalement il est destiné pour les Kabyles يكذي مازال مرة غندملان. بون لا فيديو هذه سمحوا لي على كل حال، سمح سيدي لعناس وين كيني شو با فريمون جو مبريبار با هضره كان يعني لا توالي غايني لا تمييزه ثورة النوحط سلاقل كان القبايل هاد نجدو الحوايج يوث لا ريفوليسيون ياكي كان 2019 سلها باسكو سبقنا دي عداونا كيبانن وسبقنا الاستعمار كي كان مازال سي 62 أميد 2019 وكيد الاستعمار أرابوفون الهم النوع الذي ثك سي الشرق الأوسخ زواكيد الهم القبايل ثورة أو نديني أو تفكر العقلية ونكيني على كل حال بالك دي فوايا وني غلط بالك ويغلطارا كل يوم دا شوك تمييز. بون العقلية ونكيني دا شوت لي زالجيريان لانت دو مونتاليتي اون الجيري، لانت دو مونتاليتي دون لي 48 ولاية. سلا لا مونتاليتي يسعان لا مونتاليتي الجيريان، العباد يتخممن يسعان العقلية الجزائرية. سلا لا مونتاليتي النظام العباد لي زالجيريان دي 48 ولاية لانا مبو بارتو الحمدوه ولا شطاس وذاك لي زالجيريان يسعان لا مونتاليتي الشرق الأوسخ ياكل لا مونتاليتي الارهابيين ويجي سين لي مونتاليتي سنات لي مونتاليتي الجيريان دونك دو ديفيرون بيبل لا عباد سين لي ديفيرون لا عباد الا يونون تدعوذا يسال لا مونتاليتي الجيريان والناس ما تمسفها مضيس لان بارتو دي 48 ولاية برا الجيري. سلاين دوزيام مونتاليتي ذوي ذاك يسعان لا مونتاليتي الشرق الأوسخ وذاك اللي عليها يموت عليها حتى يحيا الدين العربية الفصحى نير كل وذاك وساينارا المفاهمة. دونك وذاك إلي زينمي نوع الساقيم لي زالجيريان يسعان لا مونتاليتي الجيريان لي زين من غاذون نغاساكي ذوي ذاك يسعان لا مونتاليتي الشرق الأوسخ وكي يعني باش يتفهموا. بون أيني لا يضرون الساقي كان ماشي الحاجة يعني إلا يلحون رزاز ذي الحاجة إلا يزيكزاكين كان ذي الحاجة إلا يدوار نترنو باسكو لاش الحل باسكو ويكي كان لي زالجيريان يسعان العقل الشرق الأوسخ وساينر الحل. il faut les combattre et il faut vivre la vérité. إلا كان عايشتي تساقي كان عطاسي تسكدف في منا العيبة ذاكي كان الجبهة الإسلامية نغضى عبد الرزاق مقرني نغضى العربي الزيطوط نغا سميس غاني مهدي ويقير كلي سيدو بلا بلا ما إلا شكرون كني دار القبايل ماشي تقولي كني تشكرن لا كنت كليخني مرة فان كان كنت كلخن كنا حملنا لا وزميرنا لا كنا حملن دونك هندا شو قلان بون ثورا دنوغال شي واحد نهضر افماس دا فرحة مهنية. بون فرحة مهنية كي كان ما نهضر شوية في الناس
اطاس القبايلي مرة إلا كيقارن فرحة مهني لا يستخسر، فرحة مهني تاند فرنسا، فرحة مهني ذا الخاين، فرحة مهني ذا تيروريست، فرحة مهني ستا ميرسونير، فرحة مهني يروح على اليهود. خزاو الشط باسكو ماس فرحة مهني ذا شوفي لا يتقليب ثلويث الاستقلال القبايل. اشي مي لا تقليب في ثلويث القبايل. باسكو ساكي الجزائر توا استعمر لا يتنادي الاستقلال سي اللي استعمر. ساكي الحاجة إقلهاني نكوني فهم ما القبايل ثورة فرحة تاكي كان اون بو با لو كونداني باسكو قلاضي السواث الجزائر لا تتقريري. ومادام الجزائر مازال حكمنا وعربنا كيك سعان العقلية من الشرق الأوسط والتقيمارة عتيد نبذو كان سقم قرانا دلوال تورا باغ اكزومبل ساكي كان العسكر الجزائر ويث يحكمن. بعد نهضر كان في القايد صالحا كي كان اغار ذاكي الصالوبا راكي كان الطحانة حركي إلا تساوين الغاشي على الحباس. باسكو يقول هذا ويما نتا الغاشي على الحباس لقد ويما نسقبل سور لي زوردر بيان سور سور لي زوردر من الشرق الاوسط. وفرنسا فرست باسكو ثورا الشرق الاوسط هاكي الفرنسا الى عندي يستخدم كونتر الجيري اي كونتر لافريك دو نور اون جينيرال. وبغينا لنا ديالي ويسم امازيغ ديال لافريك دو نور الى قد تقيم طرابست الى قد تقيم تخدم من طرابست ساكن يسني هو باسكو الاحزاب باقي كان امارة لي ميزيلمون نهني وغالنا الوقت الجهالة. هسا قالوا كان تروح الله قول الله ربي تعاودي تتحوصد كان ضحوصت وليد شو اللي ضارو مزيان نغا الامارات نغا القطر نغا هني دميقرض اللي سعودية برا لا ربي سعوديت نغا لي قطريات ولي ضوك شو خدم اللبسة ديال لا خدمان نهني هني ندير الوقت الجاهلية. دونك نكوني الهلاكة كي كان قيمة سي الوقت مبومدين اسمي ديكشي مبومدين سي مصر ايدي بويس الجنود داكي كان العسكر كنسا كل دي تبان الناس ام خالد النزار ام قايد صالح ام لافريبريه كي كان يركل. وفرنسا لا تدعي لا ديكات نكوني في الشرق الاوسط خاكي باسكو بغينا لها ام فري الجيريا هذه يحكم. باسكو ساكي كان ما تفنت القبايل نايط فيت سان فري الجيريا ونسعارة العقلية للشرق الأوسط قاث النظام وتسوالنا راه تشن دونك خسرن دي لافير. دونك ils vont pousser tout باش نوغالا نسيدنيكا ماشي محالا نوغالا لما 90 يطرانو كيزمر يوغال اون 2019 نو 2020. دونك ولاش لا سوليسيون إلا قلاب هذاك لي زالجيريان ياكي كان يسعن العقلية الشرق الأوسط العربية الفصحى ياكي كان الفو لي كومباتر لو كان تورا باغ اكزومبل ساكي غادي نوغالا لما فرحت باسكو فرحت يدي فوا يتواظلم والغاشين وفقنا نغوث فهمنا لا باسكو ماس دا فرحة مهنيا بي كان غرو ريسبي بور لوي يسعد قاروي ستان c'est un homme du siècle au monde entier ماشي كان ينفع الموند entier c'est un démocrate ني با راسيست يحمل كل غاشي ينفع كل غاشي فرحة مهنيا il a trouvé c'est ça la solution. والشغلاكي بذات ابري 2001 إنساياك الشغل كان قارويون كيدي إلا أبري 2001 باسكو ما تهضر ضاين يضراني مراون كابيليون 2001 لي جون ياك يموتني مرا لي زرابو فونا كيف لون تهضر لي زالجيريا يسعن العقلية الشرق الأوسط عقلناك إلا قاف نكمل ماشي ما ذكرن إلا كمل نوثق القبائل نتهني ديك السن عتانا العقلية نسن باسكو العقلية نسن تروح تسياي كان نكون قلا ديال لافريك نينا ديال المواين اوريون ونبعد فلانا ثورة بات قبلهم اكون نحكم نويكي قبلت اتد تجم وايد جات تديوا
لا جينيراسيون نظن اتسوفري تسوفري بس بغام اتسبدلم il faut trouver la solution ثورة لا سوليسيون والانمي د الجيري سي لي زارابوفوناكي كسان العقليه للشرق الاوسط عقلا لا نتوالي نهني لا تسوقنا كوساكي دي لي ميديا سوسيو دي فيسبوك دي يوتيوب نهني لا يخدم لي فيديو نهني لا يسروتنا كنيسني هو طباني نور الدين ختال اسامه واحد النير اكن لاني مرة غاني مهدي عربي زيطوط ويجيكم قايد صالح ترباثيس ويجير كل ليله خدمن لا تتنقيو نضبسي لا اللعيبه ذي مرة فرنسا لا خدمن لي فيلم افقروا القبايل باسكو ساكي انا باغ اكزومبل تهضر في كريم طابو باغ اكزومبل كريم طابو ستنوب ويتشارع ويسوارع مي اللي زرابوفوناكيا الهال وكان ماشي لا قبايلي وقيت كريم طابو باغ اكزومبل بوشاشيني ذا سي لا ميم شوز ذا شاوي نوض سينارا ميم با انسيت بوشاويني بوشاشيني ذي سميس ستانوم فالابل ام كمال داود اثن دي فرنسي لا يتعايشي سي ان نوم كيل فو بو لالجيري دونك ما نبذر ثلاثة كي زمرنا نبدل لي حالة سي بون نو مولاش تساقو قاثاري فرحات مهني تظلمض شتيني ذا حاركي سي مالورو ديني فرحات مهني ذا حاركي فرحات مهني إلا دوني توت سافي بور لالجيري أو بروميير رول افون 2001 il a donné sa vie القبايلي مرة يغنى يستيسع ماجسترا en sciences politiques c'est un génie c'est un homme du siècle يشبع ربي غساكي غا القبايل وين راه يصدل من فرحة مهني ويفهم راه تمثال باسكو نكوني غاذاونا وري اللي ذا مصابي وري اللي ذا شاوي وري اللي ذا عرب الجزائر عذاوننا ذا عرب يسعن العقلية من الشرق الأوسط دونك فرحات مهني بور معاينة دينية جو في لو سوتونير وفرحات مهني مازي العبد ويتشارى زديق العبد ويتشارى وزديق à n'importe quel moment s'il y aura une meilleure solution يزمر ديوغال سبريز يزمر كايني يا با بروبليم دونك ساكي القبايل خواياكي انا قرا نروح ذي الهم ويانا وتنفرر كل مشكل لاقيك انا خواياكي سا مارش با افيك لي زارابوفون خواياكي وذ الحالة ذوارابن يسان العقلية من الشرق الأوسط ولاش خواياك باسكو عربنا كيسان العقلية الشرق الأوسط منافقين مجرمين كلشي ذيكسن ويرنا العقلية سعني هني غاية مثلا ونتديني غاساكي وحملنا راه إيمانا نسن تورا الأمة ونحمل راه إيمانيس مو البروبليم مقران وحملنا راه مدنا كومون دونكي ألا هني قلان ورحملنا روميان ورحمل لي زالمون ورحمل لي جابون ورحمل لي يوان ورحمل القبايل زريض الا نهني قلان لي زارابوفونا قال انا نهني دي سوقا الا نهني قلان تنديك سنولاش الجنة ذنيهني تظلي ذنيهني كلشي ذنيهني مي مالوروزمون نهني وغالن الوقت الجاهلية وفقنا لها والله يا ثمثنا كنا تزرم ذا شو لا خدمن وعربنا كيساني ذريمن من الشرق الاوسط فران تمورنسن اقلا على ند نتسمليلي لا نتسوالي لا تهضرن فلان لا تهضرن فلاسن الغاشي والله العظيم ما توهم ذا شو لا خدمن وغالنا الوقت الجاهليه ولا ذا خدام مس خدمنت مسكين ولا تيثا كاثن ايماجين تعطيو يوني يخدم استرنوتيتا اونكور تخلي سنتل البري يعني ليسكلافاج غير كاسيني ما تعطى ربي تعاود مع الامارات مع قطر اكفكني مليار نو عارف كم 300 دولار يوقعوا لكن غنى كسفري دونك القبائل كاين كيقال مع طوبل والناس ذي ندامي كاع عزيز ليمان خزاو الشيطان فرحات مهنيه كي كان سي نوطر فرير
C'est notre frère, il est propre, il sera propre. فهمه مزديك خزاو الشيطان واندا نوطا يضل قبائل السيرفيس في مرة لعيبة ذو نتخمم على بالك نتخمم لونفير فهمه منو فهم مالا والي روح لوردر يدي روح نسي الشرق الاوسط وفرنسا توجور فرنسا كومو يونام قايد صالح نقبل هذياوي ربراب الحبس. Et pourtant, Barab, là, il n'a jamais eu un poste de responsabilité. Ou il est le ministre, ou il est le maire, ou il est le wali, ou il est le président. Donc, هو كيزبط البركان. ثاني زوار ديال القبائل كون سيرفيس نيني دي مزوره محداد من الناس اسمي امو يحيى وذاك مره دونك لي جون قبائل كي كان لا جوناس كي ديت تنكارن غرض حفظت ذا شو لا يضرون القبائل كي السيرفيس حفظت وروث ويكون يتكليخ انا تروح ما تخدم الحكومه ياكي كان الحكومه ثوذا الحكومه بارابت مازال استعمرنا نكونيس القبايل لن تعميد باسكو نسعى اولي الهان اكاو نقرا توجور لان وارابن يسعى العقليه الجزائر تمسفهم ضيدسن ما ضارب نسعى العقليه الشرق اوسط وتمسفهم ضارب كويس اكون يهضر بين القبايل فرحات مهني ذوايا ظن كريم طابو اسميس ضرب رابنا ذات مثلنا نكون هني ديفوندين باسكو لعاب زديقن إلاقة تنحذرث لعاب ذو نتشارع إلاقة تنحذرث أساقي ماشي وين يدانا ديهضر فرحات مهني بدو تتسي القبايل فهم من غالا فرحات مهني ستانيرو فرحات مهني ستان اكزومبلار او موند اونتيي خزاو الشيطان فرحات مهني لا ريان في دو مال كني دينا زيتوطنا عبد الغني ستان تيروريست ستان مجرم نو خزاو الشيطان تينو كي فالو لو ديفوندر فرحات مهني ومكيني جفي اتاكي غاني مهدي جفي اتاكي العربي زيتوط على جال اشو الى خدمن باسكو تصلاشين الى صغلاظن ممزي القبايل وتبع ثرا ويجي سيدي كريمينال ويجاني سو كونطرا سان الكونطرا ذي عذاونا كي الجزائر اذا دي كان شي الشق الاوسخ خاكي اونكور ils sont loin 6 heures de vol ماشي ساعة ناقصنا 6 سوايع كرا كل الشرق الاوسخ خاكي كان دوك القبائل خزاو الشيطان فوس ذك فوس خزوث وتبع ثرا لي بروباغوند باسكو كاين العقليه هم كيتميزها يونان فرحات مهني لو كان يبغي غادي تجي الوقت بومدين اسمي تيتساوى الحبس اسمي غنى في بومدين اسنا رايت ماشي انا ساكي كان يك فرحات مهني كي كان جيو كان كونتاكتيز مي فاك لا توالي على تمييزها ذركاز ذواوال وذركاز انتيليجون ويفكارتي ضرب بيستان كادو بور لي كابيل ثقولات ديال برابا كيسي لا ميم شوز ربراب ستنا انفستيسيرون الجيري الراوي سوس خسرنا راه نهني وس خسرنا راه الا قصاكي كان لا فامي ربراب يمرا اون فالي سيبورتي كريم طابو سي لا ميم شوز زديق ويتشارا اون فالو سيبورتي فهمم باسكو كون هذا والناس كان العرب لي زالجيريان الشرق الاوسط باسكو لي زالجيريان الشرق الاوسط كان لان مام القبائل ديكسن لان يشاوين ديكسن لان وزري غاري مصابين مي لان بو باتو ان الجيري ويجي لا يدعي الاسلام نكون نسيم دي مسلمون اوريجينال دي لا كابيلي يا با دو بروبليم لا كولتورنا لي مسلمون لي زاكتنا الي ميو كو لي مسلمون كاع فهمت نساعة مشراط نساعة الجنازات نساعة كلش اوني الحب التربية الفاعل لنا اوني مير كو مسلمون الفاعل نوني مير كو مسلمون تسنا راه ويكين هذا صحفنا تاكيدا شو ذا الاسلام تحلل لنا تحري من فلانا وتابع ثرا لي بروباغندا العباد القبائل سيرفيت ما هذا كنا ربي سي المواتر مظهر باسكو دوني ساكن يقارن تكرت لفسا يكرو مولا في 63 مع طوب الناس دوني تانا تقليب وباي هذا نو كان ميساج مراي لا فونداسيون لا جي اس كا لي سيبورتور لا جي اس كا مسيو مولود يبود
مسيو شريف ملال كون يهضر بيه الستاد لاجيسكا موي بوارا اسم من معتوب الوناس فلاس يعفور بس نار التجميل اوري اللي ان شاء الله هذي هود موي بوارا اسم معتوب الوناس ياك اسنار تجميل كي معتوب الوناس اوري اللي الستاد ان شاء الله باسكو موي بوارا اسم معتوب الوناس ساسرا ان كاو بور لا كابيلي ما شاء الله ويلي تيزوزو ساسرا ان كاو بور لا كابيلي ثاني ميرث نوال على بروشان فيديو ان شاء الله بقى على خير وصحة سحوركم صحة رمضان نون صحة العيد نون.